احنا اليوم بغير بلد، بغير مكان. اليوم الفيديو مميز، يعني حتعيشون وياي اليوم guys، لانه احنا اليوم مسافرين لغير بلد ورح نتونس انا وياكم، وعندي مفاجآت لكم وكل شيء راح يصير، بس ما يصير اقول لكم يا بلد. انتوا اريدكم تحزرون بيا بلد احنا، بس تعالوا اراويكم الفندق اللي احنا بيه، وهم لا تنسون ال like والاشتراك. يلا تعالوا شوفوا، يلا يلا. Wow guys، اني ما كنت ادري انه هيك شكله. بابا وماما حجزوا، واني والله والله ما كنت ادري هيك شكله، واول ما شفته انصدمت، يعني صدمة كبيرة يعود علينا. ها، هيك واحد يقول. okay، المهم تعالوا شوفوا guys، هاي الاضاءة الجنة. المهم شوفوا، هنا عندنا فيشة، مو؟ يلا تعال نعمل وياي. يلا. طبعا ناخذ طابع، نحطها هنا بالنص على مود ما درو. ما نغش، مو؟ ايه. يلا. يلا. أنا بس أفوزك. فاهمة؟ شو ما تتحرك. أجل. لا لا، منه. يبو. يلا، اول ناخذ بعد منو جاج؟ ها. اعطيني الرهن مال البارحة. بابا، يا رهن. فدك، البارحة قلتي البرازيل تفوز. اي. وانا قلت لك المغرب. ها. وتراهنا. لا. ايه. انا قلت تعادلوا. أنا قلت- تعادلوا؟ تعادلوا، اعطيني انا الرهن. قلت المغرب يفوز. اعطيني الرهن. عيني، الرهن، تعال العب، يلا لعبوا، خلينا نشوف من يغلب، يلا. okay، بس من شنو؟ من شنو؟ من عزيمة. من عزيمة فدك. يلا، هيك اصور. يلا فدك، من يلا. عزيمة. يلا حطي الطابع. بس العيون الخمسة على مود تطول. يلا، هاي شنو فدك، انت ايش؟ يلا. يلا، ما يصير شو ما يصير. لا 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 لا، فدك، ايدك فدك. فازت، خلاص، العزيمة على بابا. لا خلاص، العزيمة عليك، العزيمة. عليك، العزيمة عليك فدك. 100 0 100 0، خلاص. يعني بالقوة انا اعزم، okay فدك، هو انت متعودة تغشين وتخليني اعزمك. اليوم تعزمنا. متعودة تغشين وتخليني اعزمك. bye bye فدك. guys، اول تالي افوز ما افوز راح يعزمنا، يعني يلا. راح يعزمنا. هاي وين قاعدين انتو؟ هاي وين قاعدين انتو؟ ها؟ انا صرت فدك راويتيهم؟ صرت ساعة لابسة هاي. بس البيت ترى خرافي، طالع المنظر وراك فدك. Go up. Guys، هسه تعالوا. يجنن يجنن، والله يجنن. بنات، البيت ما شاء الله. فدك، لازم تطبخين. يعني أطبخ له. إيه، ما شايفه اني زرع على الطباخ. هاي شنو هاي؟ هذا مو مطبخ، هذا مسرح. مسرح. هذا مسرح كامل. يلا بلشينا بغنيتك فدك. أنا اطبخ لكم. يلا، هسه هذا مطعم، تعالوا تجمعوا هنا، هذا السرة. السرة. إيه. تعالوا. يلا. شو تريدين تاكلين؟ لحم دجاج. شنو هو؟ انت بمطعم، ما يصير شو تعملين. ها. يلا. شنو انا بطعي؟ شو اسوي هسه اني؟ فهميني. يعني لازم تطبين اكل. مرحبا ست فدك، عادي تقدمي لي وجبه؟ شنو اسمي؟ اعرف شنو. يلا. قريت اسم المطعم، ست فدك مكتوب. يلا. ست فدك، ممكن تعطيني وجبة طعام؟ بس شو ادري شنو انا ست فدك؟ امشي وين، امشي وين. يلا، هسه شنو راح نسوي بنات؟ هسه راح اسوي شعري، يعني حطبخ شعري. زين، انت بما انه انت هسه هنا اقتحمي لنا اغنية على السريع، جماعة اليوتيوب. ليش هيك راح اغني؟ جماعة اليوتيوب. هذا كتاب مال طبخ، اخاف ما تعرفين التطبخين. بابا جاب شيء. يلا. علي، ممكن تصرح شيء جماعة اليوتيوب؟ بعد شهرين شنو ينتظرون؟ بعد شهرين مفاجأة انتظرونا، وهذا السبب احنا جينا لهذا البلد. صح، فدك، قولي لهم انت هم لازم. انتظرونا مفاجأة، فدك راح تسوي مفاجأة ان شاء الله تكسر الدنيا، فدك إن شاء القوة. الله. فدك القوة. Guys، ما باين على الأضاءة. ايه، عضلات، ايه. عضلات هيك. فلازم لا ينسون، وقفوا ال like الفيديو. والاشتراك. اشتركوا بالقناة، سووا like، وكتبوا لنا بالتعليقات. راح يروح عليكم كوم شغلات اذا بتتابعون. اي والله. والله والله. بس اريدهم يحزرون، اللي يحزر صحيح علي، اللي يحزر صحيح شنو هي المفاجأة بعد شهرين، شنو له هدية؟ متابعة. شنو؟ لا، مو متابعة، له هدية اللي يحزر صحيح. لا، يحزر اول واحد، مو من فدك، انا من عندي. ايه، شنو؟ شنو؟ كل شيء من عندكم، كل شيء من عندكم. تليفون، موبايل. موبايل؟ موبايل. هدية موبايل؟ والله موبايل. والله؟ والله. وتشحن من السويد؟ والله العظيم ادزه، اللي يحزر اول واحد. Hi guys. راح ناخذ التعليقات. شوفي بس شنو من صدق يعني عباس. جدية. ايه من صدق تعال اسمع. جدية يعني ناخذ التعليقات على التاريخ. ايه. الكاتب اول واحد اللي يعرف شنو المفاجاه هو اللي راح يندز له، وباي مكان اقدر ادز له موبايل، بس مو تقولوا لي iPhone لو شنو لو. لا، مو موبايل. خلاص هو. سمعت عباس؟ موبايل. اللي يحزر فدك ليش هنا وشنو راح تطلق بعد شهرين إيه. إله هدية موبايل. يحزر شنو هو راح يصير بعد شهرين نعطيه موبايل ويعني. مو اللي يحزر المدينة اللي احنا بيها، okay. اللي يحزر احنا ايش راح نسوي؟ شنو المفاجاه بعد شهرين؟ إيه. هيك، اللي يحزر شنو المفاجاه اللي راح تصير بعد راح تصير شهرين. بعد شهرين نعطيه موبايل وجاهزين guys، انا كلش كنت جاهزه، متحمسه لكم. okay تعالي، okay انت، انا قلت موبايل. إيه. هاي انت شنو أنت شنو شنو انت شنو؟ بابا ينطيهم موبايل، انت شنو هديتك؟ انا شنو هديتي؟ follow. أنت؟ فولوات. ايه. يلا تابعوني على مود نشوف منو ياخذ الموبايل، يلا. فدك ما راويتيهم شنو؟ ترى الاطلاله والمنظر خرافيين طالعين علي. شو انا جبت لك الكتاب مال هاي مال الطبخ وعرفتيه. طبخي له اول طبخه فدك بال glass. جايبك هنا، جايبك هذا ومكان، وهاي ما يحتاج هنا ساحبه وطوجين. لا. هذا هيك يجي الدكان، هيك يجي. على ماشي. وغراضك كلها يم شدك. يلا تعالوا. يعني اليوم الغداء من عندك شدك. اليوم الغدا علي. لا حبيبتي. علي، لازم تعزمنا. معليش. مع الفوز. اي مال هاي المغرب والبرازيل لازم انت تخسرين اول. الخساره مالتك اول. هسه المهم بلا خساراتكم وربحكم، ال vlog راح يصير شطولاته من وراكم. يلا راوونا. عادي، هم يريدون يشوفون. عشان ايه فدك حركات. فتحي القوطيه خلينا نشرب كولا. فدك حركه، تعرفين فدك حركه. حطي لنا العصير. انا هيك. فعاليات هاي للمتابعين. هاي اللي لو البابا. اللي انا مالتي فدك. هاي شو هاي تحاربني يمكن. اي فدك اي تحاربني. اي اي. فدك محاربتني، مقصدتني. اوقف اوقف. مقصدتني. لا ما متقصدتك، يلا جيت يلا جيت جيت. صورة my little soda pop. خلينا نشيلها اظفرها ضايع مو فيها، خلينا نشيلها. My little soda pop. My little soda pop. ريحة كولا، ريحة كولا بالليمون عبالك. بالليمون؟ هي غير كولا مطعمه. شو هاي هذا على فكرة يعني اختراع. مشروب مال هاي الدولة، لا تبيني، يعني قصدي انه شلون يصيحوا له؟ هذا هاي الماركة مالتهم يعني مال كولا بلدهم. مال هذا البلد. شوف حتى اللون. عادي. اول مرة راح نجربها، يلا بس يلا فيش. فتوح. Wow. هسه okay انت سويتي هذا فدك، خلينا نتحدى انا اسوي واحد. شيلي هاي حتى ما ياكلوها لانه يعرفون بيا بلد. ايه. راح اسوي انا. ايش راح تسوي؟ راح اسوي انا. وضع اعطيهم يعني. ونشوف. يا هو احلى؟ يا هو احلى قدام يلا. المتابعين. يلا اوفي قلاصك، خلينا نشوف. اوفي glass، ما يصير ما يصير، هاي غش غش انتي. هاي غشيتي فدك. هاي ما غشيت انا. هاي غشيتي فدك، غشيتي فدك. انا بدي ثلج من البداية. فدك دا تغش دا تغش الغشاشه ليش؟ لا فدك ما لا، يصير. لا، لا. والله ما يصير، اختاريتي ها هي صارت. الغشاشه. انت غير تسوي باحلى شكل للمتابعين، مو الا تعرفين. ما يصير، غشيتي يعني خلاص. انت حتى لو تغش ما إيه؟ راح تصير مثل المشروب مالتي. هاي شنو هاي؟ الله. اصلا انتوا ما قلتوا لي انه هيك نفس. صح ما قلنا لها. Wow حلو. ما لك علاقه. والله ما لك، لا فدك لا تدخلين بمالتي. فدك دا تغش بعدها لو شنو؟ بس شوفي هاي الحركه، بس شوفي هاي الحركه، بس شوفي. فش فش بطن فش. بس شوفي هاي الحركه. ويا هذا شوفوا ويا بدأ. تحطه. Wow. شو السحر؟ ابو فدك. كلك حبوا حركه. حرب ابو فدك. شوف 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 شوف. شو قال. شوفي فلك، شوفي حياتك ما تعرفين تسوين. ما كيف. والله ابو فدك عالم عالم فدوك. يلا جيبي حطي قلاصك وقلاصه بصف اللاخ. تعالي شوفي الفرق. وخلي المتابعين وقفي. يشوفون. حلو، وقفي لين يوقع عليك. يلا تعالوا قيموا. اخلط لهم. تعالوا قيموا. لولو، تذوقين هذا لو هذا؟ تعال وقفي، خلي لولو هي ليه؟ هي تقيم. هي تقيم. لولو، يلا. صفي التليفون، قعدي هنا، صفي التليفون. هذا وذوقي هذا. هذا جمال. ذوقي هذا وذوقي هذا، ياهو اطيب؟ انت قولي. لولو بدال. يلا لولو. لولو تقيم من مكان المتابعين، مو صح؟ اي صح، هم يموتون على لولو. يلا. لولو، قولي لهم لا تنسون. like واشتراك. يلا، اذا تحبون لولو حطوا like. يا صديقي. وعلوش هم. وعلوش هم يذوق. يلا هات علوش. يا هو اطيب لولو؟ هو من الشكل مبين ترى. ذوق. يا هو اطيب؟ ها لولو. اثنين. واحد واحد. اختاري واحد. لا لولو، لازم تختارين. لازم حتى تختارين حتى واحد واحد. يفوز. يلا. لولو. هذا. هذا. لولو. لا لا لا. لولو، بابا زعل. لولو، يا هو اطيب لولو؟ شفتوا؟ لولو قالت هذا. guys، هواي تقولون فدك ليش ما تصورين بلا فلتر؟ هاي فدك بلا قطرة فلتر، شوفوا جمالها ما شاء الله. خلي وخري نشوف ايدك الشعب. انت بلا قطرة، وخري. حقيقي. اوقف عباس، اوقف، انا مالتي. شنو؟ ما انت ما شنو؟ لحظة ادراك انا. لا لحظة ادراك ولا مكياج ولا فلتر ولا شيء، ولا حتى وجهي يمكن ما غاسلته الصبح، حتى وجهي ما لا غاسلته. بابا. مال بابا؟ هو جمل ليه جوا. ايه. وفدك زين، ممكن متقصد. اني اجرب؟ فدك متقصد. لا، انا اسوي التقييم الحقيقي. زين، اني ممكن اقيم تقييمي الحقيقي؟ تعال قيم. انا هم اقيم. يلا اعطيني. مال بابا طيب. طعم كولا عادي. ابو فدك، راح اجرب واقيم. روحي قاعدين هنا. يلا. طعم كولا. قيمي. هذا كولا وليمون، so طيب، بس يعني احسه هواية sweet، هواي حلا. ما في طعم هذا. انا احب مي الغاز، تعرفوني. إيه، يعني غاز بس طعم. بس عليه هواية بحاط يعني. هسه نقدر نسوي اثنين يعني، بس ذوقي اول. اني التجئ لهذا. لا، انت ما يعني غاز. انت بس. يعني اني اروح على مي الغاز او انا اروح ويا ابو فدك، اروح ويا الحب والحرب على طول ويا ابو فدك. فدك انهزمي، انهزمي فدك. اقول لكم شنو؟ إيه. هذا طيب. هذا اطيب. هذا طعمه غريب. هذا طعمه بس غريب. أطيب، لان هذا بس ما بي طعم هو. لا لا. ولا واحد طيب، اثنيناتكم فاشلين. شوف guys. انصدم ابو فدك، go there from فينا اضاءه كلش حلوة انا الاضاءة ابو شو فدك. انتوا ذقتوا؟ انا ما ذقت لا، ولا ما واحد. في طعم ليمون هذا. طيب. هذا ما في طعم يعني مي. بنات، انا حبيت هذا الفندق. ابو فدك، اشتري لي من هذا الفندق، اشتري لي هذا الفندق ابو فدك. اشتري لك الفندق. ايه. بابا كنت خاشوقة. بالعيد، بالعيد. ايه، اخابرك اخابرك. بابا كنت. ها فدك حبيبتي، انت تدرين وراك اليوم هواية شغل ويوم طويل جدا، ومفروض ترحين تسوين شعرك ونرجع لهم. يلا انتظروا. يلا guys، هسه انا خلصت السباحة ونشفت شعري، بس نشفته بهذا. ما اعرف يعني شلون كنت راح استخدمه، بس هو صار شوية curly باعوا، شوية مو هواية. انا شعري ريضا curly، بس ما اعرف ليش هيك قاعد يصير مقرقف طالع. عبالك ما سابحه يعني، سبحت وها ايه. طالع. فلازم نشسوره نليسه احلى. ليس ماما راح تساعدني بس اخلص مكياجي، بس اخلص. و guys، حتى المكياج ما كفت بهاي الجلطه، فكان لازم استعمل هاي. فهسه راح تبلش تمكيج وترجع لكم بال look النهائي. بال look النهائي، بس اذا تريدون اتمكيج وياكم يطلع الفيديو كلش طويل، so لازم اتمكيج بوحدي. فيلا، هسه guys خلصنا لبس وخلصنا اكسسوارات وخلصنا كل شيء. راويهم الاكسسوارات اللي Guys، لابستها. لبست هاي التراتشي، لبست هاي. وهذا مكياج فدك. ومكياج مو هالقد زين يعني، سويت كلش خفيف اليوم ومو هواي اكسسوارات، يعني خفيف، تراتشي كل شيء يعني. guys، انتم تعرفون يا اكسسوارات. يلا، فقرة ال outfit على السريع، انتو نزلي. ال outfit guys، انا كلش عاجبني يصير بعد هنا حفره. نزلي نزلي حتى تسوي فقرة ال outfit هيك تبين. يلا. يلا، واحد، اثنين. المهم guys، المهم ابلش وياكم، يلا. اليوم فقرة ال outfit متأخرة، بالعادة تسويها okay. واحد ايش يسوي؟ Guys، يلا يلا يلا، واحد اثنين ثلاثة. هاي فقرة ال outfit. هذا فقرة ال outfit، قيموا لي ال outfit بالتعليقات، وطبعا يطلع فارغ فحطيت من هاي. اي، لانه ال outfit كله ابيض يعني. إيه. انه كلش كلش ابيض. بس كلش حلو والله طالعه. بس اذا لبست هذا يطلع اسود، بس ما يطلع، ما يلوك هالقد، مو صح كان؟ لا، هو عندك الاسود كعب وعندك بوتينات ما ادري، بس هذا كلش حلو على فكره، وراهم هو يعني مريح اظن. ايه، وشو صدق guys، ماما شصورت لي شعري، بس ما تعرف تشصور ماما الشعر. ايه، ما اعرف. طالع ابد ابد ما حلو، عبالك مقرقف مسويت لي اياه. لا تنسين سبحتي بس بالشامبو، ما جايبين بلسم، قولي لهم الحقيقه. ماما باعي، ما حلو. ايش دخل الشسوار؟ باعي باعي. والله لان ما بي بلسم. باعي، بالك حتى ما شصورته. يلا البس انت، يلا لحق البس. علوش تعال راويهم outfit مالتك. هذا ال outfit مال علوش، outfit مال لولو، لولو الجميله. الكشخين. اي، فهسه راح ناخذكم ويانا هم. ما تعرفوا شو صورتي. حطوا like واشتراك. يلا برافو. ننتظر بابا على المود يجي. اي، وراها نطلع نفتر بالمدينه شويه، نصور لهم مو؟ اي. ها، الله، بوسه، انت هم تبوسهم؟ يلا. يلا guys، هسه انتظرونا على مود نروح ونفتر ونراويكم الاجواء. يلا، و guys هسه اجينا اللي ناكل، وانا طلبت لي حاجه شنو؟ شنو طلبتي؟ طلبت لي شاورما box، يعني اليوم ادلل نفسي. اي، بالشاورما box. شاورما box. تعاي من هنا. لا طالبه ستيك، اليوم ادلل نفسي بالشاورما box. ايه، بالشاورما. عباس طلب شاورما، ولولو دجاج، اني اياها. حطوني شاورما. بس بنات المحلات كلها معزله يعني، ايه، بطاطس بطاطس. اليوم المحلات كلها تعزل، بس باكر راح تفتح guys. ايه ان شاء الله، بس نراويكم شنو من يجي الطلب. لما يجي طلب نراويكم كل شيء. وهسه guys وصل الاكل ورجعنا، انا guys من الجوع ما كنت شيء. شنو حاطين لك؟ شو بطنات؟ حاطين شاورما مو؟ شاورما يعني تعال تعال شوفوا صوصات. رحلة البحث عن الشاورما. عن الشاورما، تعالوا نبحث عن الشاورما، بس guys بس شلون احطه ما ادري. هي درست شوي على صوت، يعني الصوت كله اغاني. Guys احاول احطه على مود اشوف يعني شلون يصير، اخذ كل شيء كذي باللقمه الواحده يطلع لي كل شيء. يلا، هم دا ياكلون واحنا بعدنا ابو فلك جوعانين، انا كل جعت بعد. الجوع قاتل. الجوع كافر. كافر، لا قاتل. قاتل، ها. يلا على ماعون احط هاي ببطنه. تدري ماعون تخبطين بيه؟ ليش؟ كبير. والله؟ يعني انه اريد احطه يطلع طعم كل شيء. لا عيب عيب، خبطه هيك بالباكيت. تدرين ليش؟ هي دائما مختلفة. مختلفة اي، تريد تسوي شيء فد ميزة. تسوي شيء يعني انه ما تاكل بالباكيت. اي، لا اكلي بالباكيت عيني اليوم. لا جربي، صيري جربي. طبيعية فدك مثل. يصير طبيعي. اول شيء انت ذوقي، اول شيء انت لا ذوقي. ما احب انا اول شيء اذوق، طيب بابا مرة. لازم تذوقني. خلينا نجربها بنات. شو هاي شو اسمه مكسور. هي فدك. كلش طيبة، كلش لذيذة. يلا جربيها فدو. بسم الله. طيبة، كلاكي. بدك تسمعين لو دا تاكلين؟ دا تاكلين. سمعوني. يلا سمعوني. جنن. جنن والله، كلش طيبة، بالعافية. باع وجبتي وجبة ابو فدق، على عنادكم على عنادكم اللي احرق فؤادكم. اني وجبتي اطيب عيني، وجبتي اطيب، وجبتي اطيب. كملي، ما راح اقطعها. قاعد انت تاكل زلاطه شويه. شاده تاكل زلاطه ايه. بزردومي. المهم guys، هسه خلصنا اكل وشبعنا وخلصنا. واخذنا اكل ويانا لين زاد. لأنه زاد. وهسه قاعد الصدمه الكبيره، ماكو محلات. اكو محلات بس معزله. اكو محلات. بس انه المحلات مو انه الواحد يطب بيها ويتفرج ويسوي. معزلة. هاي معزله، يعني كلش معزله يعني سفرتنا بلا اي معنى. باءت بالفشل. ما أشوف. نمشي نرجع البيت. نمشي نرجع للبيت، ما نسوي شيء بهاي السفرة ولا؟ لا، عندنا شيء قوي، هاي واحد ما نصور لكم اياه، نصوره بعدين. بس هسه انه ماكو شيء نسويه، باعوا فارغة الدنيا، المحلات فارغه. لا، والمحلات معزله. وهذا محلات الوحيد معزلة. اللي كان يفتح. شو تقول، معقولة باكر حيكون غير؟ يمكن. guys، شو باردة هنا، يعني احنا رحنا من السويد اي، عبالنا على مود ادفئ. نروح المكان حار، بس باءت بل شنو؟ باءت بل ريحة موز. يعني ابرد من السويد طلعت. إيه. ابرد. guys، طلعت ابرد من السويد، احنا يمنا الساعة 20. يعني هاي علوش باردة لو مو باردة؟ خليني اشوف السويد هسه شنو. يلا شو نشوف درجه المعنى. الحرارة ايش قد بالسويد؟ نشوف اذا حارة يمنا، والله العظيم. ايش السنة ترجعين؟ ارجع. ما نقدر نرجع، لازم شهر نبقى. شهرين. okay، يعني هو هسه 14. درجه الحرارة بالسويد. اي. وهنا وهنا دفعت ابو فدك، دفعت؟ إيه، دفعت. باءت العملية بالنجاح الدفع؟ ايه طبعا. ايه خوش. شنو هاي؟ شنو؟ من جايبها؟ يلا دا تقول ماما شو باردة هنا، دا نحكي لهم شلون هناك كله فارغ. هاي المنطقة. دا يشوفون درجات الحرارة، دا يشوفوها، مهمة درجة الحرارة يشوفوها بالشارع. ها، ايش قد هنا؟ 18. بس شنو؟ يعني guys، 18 هنا، بس انه هناك احار هسه انا يطلع. من طلعت الصبح كانت 12. غيم. كانت 12. 12. بس هسه 18 درجة الحرارة. ما تبين 18 لان غيم. ايه، هاي المنطقة أكيد راح تعرفوها من الأسماء، يعني أكيد. يلا. وهسه guys، انا حاسه انهي لكم ال vlog، رايحة للشغله المهمة اللي انا ما يصير اقول لكم اياها. so هسه راح اروح وانهي لكم ال vlog. لا تنسون. راح تشوفوها بعدين، يعني بعد كم يوم. لا، مو كم يوم. يعني اسبوعين، شهرين. ما ندري. ما ندري. المهم guys، I love you so much، وان شاء الله عجبكم هذا ال vlog، ولا تنسوا ال like والاشتراك. بس وعد، ال vlog الجاي اقوى من هذا ال vlog، لان ال vlog راح اسوي لهم اياه، اني راح اسوي ال vlog الجاي قوي قوي قوي، راح تنصدمون به كل المتابعين. ليش انا الفلوجات ما اسويها قوية؟ excuse me. لا، انت ام الفلوجات.